السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتكم انشغالات امرأة جزائرية. صحة فطوركم وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. كما نشوفوا إطلالة 812 لليوم الثالث في حصة ألو شيف اللي تبث على الشروق تيفي. كما نشوفوا هذا الموديل اللي عجبها الصفحة فوق الفيديو. مساء النور، ان شاء الله تكونوا بخير ولاباس عليكم. احنا رانا متشنشفين، المهم انا maquillée واجدين باش ندخلوا tournage. الوقت تاع الو شيف تبدل، كان 11 و50 دقيقه، يعني 12 غير 10. اليوم راح نطلعوا عليكم على 12 ونص. ما تقولوش ما كاش الو شيف، كاينه الو شيف على 12 ونص. راني انا وكريمه رانا ننتظر باش نطلعوا عليكم بعد، كما نقولوا، بعد دقائق قليله. المهم دوكا راه يجوز البرنامج تاع بشرى وبعدها راح نجوزو احنا. تبعونا وتفرجونا. اليوم كاين وصفات هايلين راح نقدم لكم الشيف كريمه. واذا قعد هذا الوقت من بعد نسقسوا الاداره، الى قعد toujours نطلعوا عليكم على 12 ونص، ناكد لكم معلومة العشيه. المهم الو شيف لا تغيب. Et voilà، هذا هو الموديل اللي لبسته اليوم سمية في حصة الو شيف. اللي حبت دير طلبية، الصفحة راهي فوق الفيديو. ان شاء الله تكون نال اعجابكم. نروحوا نشوفوا كامل les modèles اللي عندهم هذا الصفحه، يعني les modèles كامل شابين. نبداو بالموديل الاول. كما نشوفوا عندهم عده les modèles، ما عليكم غير تروحوا للصفحه ديالهم وتختاروا الموديل اللي يعجبكم. هذو هما كامل les modèles اللي عندهم. الحقيقة هذه هي. دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء في فيديو آخر.